هلأ رح تشوفي شو رح أعمل أنا. لا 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 جوتام، وقف المي جوتام، بترجاك. لا جوتام، جوتام وقف المي، بترجاك. وقفها، وقف المي، بترجاك جوتام. وين المصاري؟ بترجاك وقف المي جوتام. لحظة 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 لحظة، وقف مكانك، وقف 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 مكانك لشوف، وقف. سهيل سهيل. أخي سهيل. وقف. لا سهيل، اعمل لي شيء. لا تعمل هيك. انت رجعي لورا. انت كمان كاران، رجع لورا لشوف، يلا. كلكم رجعوا حماتي، يلا. مدام أجروال، هالبنت ذكية كتير، هي المسؤولة عن كل شيء. خطفته لساهيل وطلبت فدية، استخدمتني مثل الشطرنج. غلطت كتير وقت يلي صدقت وحدة مثلها. بتعرفي هي شو قالت لي؟ قالت لي رح تخليكم تدفعوا الثمن غالي كتير كرمال الشيء اللي خليتوها تمرقوا فيه هي. شوف، ما تأذي لساهيل، ما تأذي. جوتام اتركه يروح. انت واحد كذاب، مو خجلانة من يلي عم تعمله؟ بالنسبة إلي بتهمني حياة ابني أكثر من أي شيء. تأكد إنه ما رح يهمني أي شيء تاني غير ابني. فيديكا، أنا معك. حلو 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 كتير، هالشي منيح، أنت لازم تدعميها بهيك أوقات. راجو، روكي، فيكي، بيتو، ما حدا رح يجي لحتى يساعدك، لأنه ما في غيرنا هون. فهمت، لهيك طردته. أنت مو معقول على فكرة، وأنت بونيش ما بقى احترمك بعد اليوم. ارجع لورا. رجعوا كلكم لورا. بترجاك اعمل شيء. تمام هيك، مزاجي مانو منيح. جوتام بس اسمعني، نحن رجعنا لورا، رجعنا لورا. شوف نحن عم نرجع هلا. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.